قل ترجمت لك بقى أو حتى قل أي دارت قل تتابع. شكرا. اوكي شكرا سمع لك انا. أيوة أنا ايوه سامع. انا سم. اوكي طيب انت من مايك من تحت سنيته لأنه كان يظهر الصوت واضح. أولا كمان في غمه إن شاء الله الناس كله كبت حتى صاقة برتقانة كبايد حلف وي تقاقي فوقها هذا أبقى ذاك تقانة سابق رماني تصفاقة برمالتي. أوكي مجمريا كجمر كولا قاشانا أنا حقوسي أبزي نوح التصبانا رستي أكال كوينة كزارب زقابرنا لومي بتساتفنا حزب زملكت برقص وحود ولا انتغونه أنا برقنا هامي قمت أبزيز حلفنا تمكرو كل جزء خيبا وين حزبي تساتفها بسوء على جزء كانت بزوج تقمات عايز الله وحزوه حدا كمرئي زخات كم سقام عيريوني سلازي بزبي لها أبتما دبيك أبتو يفتو إذا سرعت أب سلطان كاب مسي زفصمه وعلات أب كلتا وي سلسة ديركا كرأي كال تو علات حدا وراو علاتيو زخا أب مانغو تن بلولاونا تن زفلتا حبرات منقصات وعول زلوان هاقرات زفصم وعلاتيو اتكال أب مانغو هاقراتن أب رحوقنا قربان زلو هاقراتن أب كوابز الله هجراتن كلتا سلسة أربعة زفصم وعلاتيو تو علات أب مانغو فرلياتو بزح ترحاقيو تي هاقراو علات باهيلو زفلت بغاتا ناتي قديتاو علات يخون تي كباباو علات كا أبتي مستوم سرعتات والذي بنخون سالسايكا تي أب مانغو أب وحدة درجة حدنة أفريقيا زلون أديقات أكال زغانة إيران زلو علات كا لكن رئي قبع مالتي أنا قل لومي زيادة أبوك تقيسة كزارة وزدلي تي سرعات كابن مسيس تقبرو علات بغات تاوي بتزاواري بحدا شنخاتو كم صناحي زغانة كالاي شنخاتو كم مستوم سرعتها زفرس غيري مرئي هو مخنياتو حدا هاقراو علات وي كان بروتوكول وعلات إلنا وي هاقراو علات كنبل كلنا تو علات قديتاو يخون أبتو بروتوكول أو علات إلنا نقل صدما تي بروتوكول زفرم هاقات مسمعان زي مسمعان زغلطلن زودقن يخون مالتي أنا كم حساب نازي لومي أب نشجرنا نخل نزارب أب تأكبنا الويكا كم أرسال علان زلنا قداي إذا قذا نزي قداي ذي أستوعلو حسيبو زوم صوخيني سمعني مخني أتقى أقداس النتو عبس لتقاني إذا تقد أقداسي على استزال علكا كتزارب كلها بزح ناي أذكان تمرامير كان كتر عذر لو كان استيو أنا بعاقمين إذا قد إذا خدلت كله أكلكم من كوينا إذا حساب ذكر كله نتي استبحال كلون نتي نسقوم من تستبحلوا من كم حساب قال إسكان من كتعمر كم حدا وسان رئيتنا تي كوينو كما تقول أي مرة بزغنا جن ذي سرعات ذكر المصي ويون سرعات ذي أبعسران شو منتن عمت كابز قبرهم وحولات انترينا مس السودان مس كبابي مس توم كباب ذلو هاجرات مس إثيوبيا مس إلى آخر يوم مس إلى آخر يوم نابنت هذا كم وحولات كابتي وحولات كنت يزل لنا أب أنا يقرأ شوية وأب تسعان هذا تسعان ثلاث تسعان هذا تسعان كلتن تسعان ثلاثة تسعان أربعة أما عشرة شو عتن سو معت غير مستيقظ كبهالي كاليو تين تدارينا يقول تو علات مستين تسعان شو من أنا سوري
أنا مسجلة سبعة كوينات صحف كو صحف نيرو الصحف زخا بناي جامعة العربية ويكا كاب دل عربات التما ولا يحكي نتصوري لغون الصحف ذي تسعان كلتن تسعان سلتن تسعان أربعة تسعان حمشتن تصحف صحفيو أبزي شعودنا برقزين دحراي أبناي ترى مسرعات يقدر أو تمسح زنا برا عشان شو عتن وعولات مش جبات تفرمت وعول نيرو كبالي قال كم ناي وعولات رجع أن ترينا يوم تم وعولات تسعان شو ما أنت تكوينات مستولعة أما قلت هذا كلنا تم وعولات كم زفرساينا كم زيت أنينا مالتي يكون تم سرعتها زو وعالوه وعولات أقول راوديو وي أقليمون تبال نازون أوديو وي ون كل تاوديو وي ثلاثة وي أربعة وعولات كل جزء وعولات أثرات ناتلو تأثرات ناتوها حدا بقى تا كم وعول زقدا كايخون تكال أيكا وعولات ناتهم كل سرعات كنا مستوى سرعات تفرس تسال سايكا يعني كم ناي حدا قاتا يفرس يترف الكامالاتيو نابلت أب منغو هاجرات أب منغو وعلات ناي هاجوراو بانكتاتن أب منغو تفر عليه هاجرات بناي ناي تجان ناي تحت قرطام هنا تكون قالت تباهي لزفلت زوهاب بزح وي كمان حيدت جنزبات كل خليو ذي لنايو ذو علات ذي تزاوري نتي هاجر كم صار كوني خلاف هذا شنو أبكى عشان كي كوني خل نابلت إذا وعلات أب منغو هاجرات عرب مستعملت كم أمارات ويكا قيح بحر زقبر وعلات تر إليه إذا وعلات ذي كمي نسمع معلو كمي نسمع معلو زي كونه تو علات كمي غيركا بربحها خمتو علوم وهي كمي غيركا خمتو نسكم بمصنعتي زكاة كهونا له نابلت انت دايلنا حجي ذي اب منغو سرعتي دفن اب منغو كالوت هاجرات تكبر وعولات كم وعولات راوديو ويس كلتاوي وي كمان ثلاثة وي كأربعة يعني لا تري بتم درجيت سمعون رأيه ذي وعول ذي نحنا يقدرنا الكاميرا يكد لينا نازل خنقبرجن بزح زقول لنا شرخات الله نابنت كابو نحنا كم حدا نسرعات الذكر الله إننا نأمن حدا نصور زقنا الرأي بجد كانت سرعتنا موضة نايد سرعات موضة نزم الصحة دقاتاتن كمي غير كان توسطات كم تكلا غلم فتيم استراتيجي ومصنعتي بلان نزخ لك إلاتات ون كم دلوات وهي كمان كم بعد تساوى معنا لهم نزاس نعم حدا قاتات نقي صعب كم مصنعتي جيروم كحلفت لهم كمان يبلان بخال إيش أنا كمان تي وعولات كفصام كله تو وعولات تي بعد إيش أنا خبتي أفصام أكل زلوا حسابي قرب بخال إيش أنا كأبتم حقق في شنقاتي ورد بقو أبلهم كأتم حقق في شنقات كان أبكيلاتات يحلفوه توم كيلاتات مصنعتي جيروم وي كم زنسق وي كم قبول كم زقبر كأنا كل يوم سامتن حقاقنا كارن كمان سيخلو أب إرترا أذكرنا تيلان إذا أبزي لو زقبر وعلات هجي حدا قاتاتو بمصنعتي كمي غير كا نأخبرا وعلات أخبر كا قرات كم تفتح حسيب كا بصنوع بلولوين أقواب انت زي أقريب كا أيها إتي حدا قاتات نزمت كتكلا خلون كخبدا كاي خيليو بزمسلنا العاي نحنا نزي قداي بسرعات هيك نزو قبر وعولات دلوات يلنان كمي غيرنا كم كلا خلو كم نخيل مخناتها حدا في كالا واسرار حدا مهلاو كالا كاتوم هزباهم ونبلهم هزباو تكالات زي مهلاو توم هزباو تكالات ببهلاوي نتي بوليتيكاوي تودرت شن عن سأب مجنح كلايك مدب مسرع تلازي سرحوا قينهم تي حتى تبحون حدا قاتات كسات حنا يخليو نابلنا
أبزي لو من قبر قالسي بجكات سرعة مقيار نت سرعة قيرنا كما صنع زغل حدقاتات ويون نت سرعة كين انت مسقيرنا كنها نصوص قبارنا تكالاتن فسيم كم حساب يلن إذا مالت كانتا يرينا نحن نبعلنا نتي سرعة موضوع ده كم قدامي بوتان سرعة عمبر دايرة سرعة نقمة زغل تنقطات فتيمنا بقمة توي أقبا بقالا رسايا بالله إذا غيري بعد شنخ تي وعولات نعنا بحدا قا تونا خمس زي مفرط بخال عشقة تي حدا قاتات أب حدا تي زما سو وعولات كاب حدا قا تونا كم زين كلام خلي زري كلتيو إذا أقامات كم أقباب أنت لنايو زي سرعات زي كاب ن ن زقبرهم وعولات كم أبنتات بزح قطقاسي قال نابنت أبزي لومي زلنا جزية قد تملس يلنا انترينا السرعة زي أب إيرترا هذا قفح وي بتربية كيلومتر انتري خايف ساعة مش متر كيلومتر انتاي تربية كوادرات متر دينان بلولا كما يفلت هوسبيلات كسرح تري مالتي إذا مجلس ملك نتصوريو نسو نتي التفر على ناب الحبرة سبعة راتن صبارق نيشتي تكالات نتي بزقل كند سرح نتي زو وصل جنزب بمليونات تقصر بوزح مليونات تقصر جنزب أب حدا وسوم جزية نحن هذا سرحنا إلو كان صبارق سلز دلي نتي قراوي حبرة سبكة كتال سلز كدنا أجر سلز دلي زقبرو نملكو عنا خصب زقبرة كالات كوني خيليو بغير عشان أحكا نسيت بزي قلقليو هجي بقلب وطاطات قلزب نتيجة سرحة كيان سرحات تباهيلو أبقالو أبقى عليش أحكات كان قالت كالات وهاي تقليل زخفل قنزب قالو أب مطرش توقن تقنزبتي كم حدا صباح بتخون تحطو لك زي سرعات زي كفله أو تجذب كم عداي ترف تي سوء ممكن ناي حد قطعتهم كبري قال أما ترشت أجن تجذب عدانا يتهاجري زغون بزح أبنتات قالتني راح هنا أنا قرو أبو زي بيرخ على عندي الأخير لما كلا عيلتها سيانة جن تن زرع لنا أبنت أبات استقبري ويون أبقال بوتاتات سوري أبقال بوتاتات تقبره لكن ممكن نجاوز تباهيل تقبره لكن في نفس الوقت كان في سباق الجوزة وعلى تكالات ونقليت نير مالتي زيهم كلهم تكالات بمسرته نسباقه نتي كقبرز وي كانت تجنزل حقا ونتكلبس زي كون بيترقم زي قلقل يفلت نير سرعات لكن أما ترشتها كم حدا كان عنا خوردنا زخل زي سرعات زي بزو وصدا عطن جنزب ما بدأ تملسه أبتي بوتو أب كم زن بوتا كم تلك إحكام كم بوتا زي ملسكا جنزب ولا أب كم زن بوتا قا ندو علات أفريقيا بزبل نعنا صباح كم وحضور عداك خوان الله يخليو بهذا شنف بخال عشانات كان نتي لومي نزل عزنا خنقير إلنا نقبرو السابو تم بروتيكان ودبات ويقول نتقالسي نقمين كذا في إلنا نصبيا نصر بوليسي نتي سرعات نبيلك سرعات كودق الله زمن تزرع كازمن انت زي كوينو نصر نهزبي قبل تربت على بهزبك في السمسقين ما تحزو يا اي كربان وي كان نصر بوليتيكا ورأي كقرب نهزبي تراي كالن ازون نبعلو حدا كابتي زقت منا زلو حدا قاتات وي كاشقرات كم فتح زي كانك سعلومي تنتم كوينجن أنا لومي أبزق دايزي كم أكل مثلا زق دايزي كل علك له كم هذا إلى وقت دراباي إن تم قالت كسمعتك إن نخون نحنا نايزته عقمنا كان حيلا لنا إذا تقعي ونتيجز بي كم حدا نايت صباح رعايز اللوك هنزغل انت زي كنا سمعن وهابن تقبلنا ده خدنا انتقدنا اب صباح
ون بزح تسفازهب برو ويكات صباح بزح تسفازهب نسبة إترا كن سرح عين خلنا بزغنا قل أنا أما ترى تقبلوز دلي زي كابزي كم زي عينات أجواب وصينا إحنا نهزبنا كما يجرى أب في صباح زمان سلوتي وأنو كم زخو مقبار بعد شنو بخال عشان كاتلوتي بزحات سرعات تغيرون يوم نابنت بزحات سرعات كازو دقوا الله أب كبابنا كنا أب كبابنا رحقهم لكن استغيرنا قليلا نمنتاي زي تغيرنا أنت حسيبنا نصر ناي هزباوي سبيلاوي من جسنا متكال بقع زي زخونا رأي زي مهلاوي كمل يخيل على يمسألنا نعاي نازك ساعة زي قبرنا فا تي كونتات كمتي نداليو صباح سرعات إيركاو في ساعات نعوز مساسر كمصاب زخل أقبابنا أنا خيزة لنا أنا أبنات حجي انتدى زي سرعات زفت صمام وعولات حدقاتاتهم كما يكمس اليوم نتا حدقاتات كما يكن كراخل نخل حدقاتات ناتهم كابتي مصبين لعل يكون انت قبل نخل زبل فتيمو بمصنع الدرجات قربين لنا ثلاثي كم تقدم زبلكوا وعولات كبر كله بفتام أكال حساب يقرب بتي حق أكال كا يصنع كيلاتات يبوا متهم ويا كيلاتات يبومون بزصنعوا مثلا كاتب بايت خدات تقل ودقهم كبرخل أي كخيل نخم ويوم قبول كبرخل إذا أبتكالاوي تهاجر تكالاوا سرحاني كم زخلنبر كم زي حجي زلنا فتيمو هذه يعني بارت قتلها كلني يغني لين زي حساب زي كزارب أبز جذاب قدكم لي لكن تحساب كم أنا تزاربين صوم كان تقبلت يكونه نايزته ننفتك إن كان هبان بمبالكم عبد زغلي وشكرا يغني لي تصفى قبرت مرقتي بالنسبة لأبصحيك خون يغني لي ودي الله طيب شكرا أستاذ إبراهيم كبوشي وشكرا أكسيه باي كلها ترجمت حتى حاتق من اللي كان مثلا نبجة هتة و برضه كان رسالة قارئ اللي كواصل أنت مثل لا قاشينا ولا قلني دبع بدل ما أنا ثبت ميكروفون أنت تتكرر ولي واصل تفضل مثل لا قاشينا واصل حجاج عليك أبو عجاج عليك كان السؤال لبكم يا جماعة سؤال لبو قدام بتقرا بعربي بلا حد يكون قلت سؤالات قدره مشكلة لبنان تو مجلس معكم قدر وبعربي السؤال من قبي قدام بعربي تبلش له أو كمان بلا حد يكاو بتقرا كمان حاول قلت بلست تو بدل ما وقت الناس سؤال لبو قدام ده رفع إيديكم أو غيركم رفع ده عند يا جماعة إذا كم قاشنا لبيلايو كابوس بيلا يعني خلي يعني قل عند ابن قاش أو حوار قلنا عابيبنا لرأي يكون رأي ورا دام عند قبل مترف قل كلنا ينفعنا بيلا هذا دام ده رفع لبوني أنا بطيب أنا قلت سألت هذه أنا قلت سألتكم إبراهيم سمعنا الليكة سمعنا من الليكة كوكان أنا سمع لك ولا كوكناي أوكي أنا سؤالي ميت مسلك طبعا لا أنت طرح قاضي بك أنا 100% متفق دي بقى أنا لكن ممكن لا أنا جديد قبي أو كمان دي بلان تلا تهاجي قام اللي حنا بعد حملها لنا حالات بمفهومية زي على سبيل المثال اللي كل انت طرحته مواضيع نهمته والمفروض كلنا قلش قبل بلاته بمثل بقول مسلك يعني حنا زي هل اللي كله لا إرتري يعني مثقفوه إلى مثقف يبقى كله اللي موضوع اللي فهميه هلا
واللي فهمنا لنا قلمي اللي شتاتنا رأي قلمها هلا قلمي يعني احنا رأينا بل النظام قلت واركب ولا لبل حقول النظام مقلني ده من اللبل قلمي اللي طرحنا كم سنة انت يوم اللي طرحك هو شكرا. والله يا أخي أولا شكرا. سؤال أنا مثلني إنه نحن دي بثقافتنا هنا دي بتاريخ عمل تجربتنا مثل كنا لمثل معالجات ضعيفته أو يهلاني يعني حتى لأنه تاريخنا ثورة أهداف واضحة جل بعرتي قلنا وإنه النظام اللي قلنا غيرنا حزل حريتنا قلنا إنسان حزل لنا احتلال قلنا أفقرته وبالتالي الأقدام كله تفوق يبقى هدف العبي. وأيضا اللي ما يعني اللي اتحزع على إنه لا إريتريا اللي قلنا حزل لنا كفوق النبنيين حزل لنا وكفوق لنا وكفوق نتعامل بنا اللي ما بزحدي بوقتنا ثورة يتكذبوني الأقدام دائما مشغول على كفوق إنه النظام اللي فقر من عدنا وعدنا نحرر يعني إلا تجربتنا هناك يعني وتكوت سنة اللي تاريخناته لكن قدرامي اللي نفهم إنه حق عدنا تحررها ودولة مسألة وكل حاجة لطريقة لبقى نواجه النظام دي بعد له الله لطريقة الله خلفيتي لبناني وتجاربنا إلى دول يعني جفرنا الهليت ولا تيريم ولا تقرب قلنا له تمثل كمان لتجارب لنا يوم يقرأناني قلنا استفيد منه كل أي كمتهم تعطلوا دي بعملية التغيير وكفو احنا كم أجيد بقيد نتخارج ونفس القبيل بنس أو بقلي نجيس أنا مثلني اللي ضعف عبيته أسك زواجها هلا وثقافتنا جهات مستقلة قد تيدي بحوثة قد تيدي ومعلومات قد تجمع وآراء قد تهب علاقتي على بالي مثل التنظيم مسرته ولا مثل التنظيم مسرته لا لكن على الأقل معلومات وفر تحليلات وفر تصورات ناي سيناريوهات اللي كنا قلقباتو او كنا قلقباتو او كنا قلقباتو قدمنا هلا يمكن ثلاث كنا اتجاهات هلا وقال كنا ما يعني اكانها تفكير بلو مراكز بحوث اللي بيقولوا ايه قدرناني قنيدي لانه اهميتنا لسه يمكن في الوعي بتاعتنا ايه هليتني انا اعتقد انه له بدايات ازي وسائل الاعلام اذاعات لقبا ولا محطاتنا تلفزيون ولا كتاباتنا قدام ولا تحركات حول حقوق الإنسان دي بجنيف للجيش اللي بداياتنا يتحرك اللي لما سلته نحن اللي قلنا نطورون حزل لنا وكان يعني نضالنا هنا لا تتحجر وبالتالي أيضا لما تسأل هلا بضح مشاكلكم يتواجهوا عند استفيدة من أزي لهم وورك نايو عند ودا الفجر أنا مثلا ممكن أفضل قبل لا يعني كنا رأي بيه لإيجابها طبعا عيبتو نحن هذا جلاب اللي نتهاجد يقول لنا قدام لسه طريقة لبت نادل ذات أمرتي ليتني يوم انت أي حزب أي أكان سن من ترى يعني عاد منظمات وكل حاجة ترى إنه قدام دي التفاصيل اللي تاجي نحن دي باقتصاد من المسك اللي قلني ديتو الاقتصادنا عدنا كنا جيش الله لا سياسة كنا تجيش اللي لا شغل لا أمن كنا جيش الله لا توجهاتنا تعليمنا صحات كنا كوي جيش اللي تات للبل كلها مشكلة بنا نحن للأسف حتى للنظام ذاته إرشيف القدام مفتوح على بوني كل الحاجات اللي لو قدامنا دي بعد لليت للمسؤولين لو ذرحنا للبلو معلوماتي على بوني وبالتالي في ظل إنه للنظام اللي حياته كل حياتنا اللي قبل حاجات ديو يعني معلومات لا زالت تفكر لهليت عن الاتفاقيات نايله ذهب واللي من شركات لاتفاقيات لو وديت ديبو شايت نايله اللي تركبته لكن النظام اسك يوم معلومات هاي بيكونيني اسك يوم وثيقه كاري يكونيني ولذلك واحده من الاسباب اللي قلنا شويه صعوبات واجهنا ليت انه اتاحتنا معلومات لنظام معلومات قدام قل الرأيات قل اسمعات طرقي وداني دي بريتريال هلال قبا ولا دي باي اكان سبب كالي انه نحن ذاته تقاليدنا هنا طريقتنا مواجهتنا هنا طريقتنا نزالنا هنا قدرنا قلنا نقلها بمستوى جديد لله وعاد تحررت معناها دولة الليت معناها نظام الله معناها النظام اللي طريقة بنا مواجهات طريقة بنا مقاومات
تختلف من طريقة قدميه اللي عانت لأنه ليه احتلال على وبالتالي ليه طريقته بيناتها وطريقة مختلفتها وقدام بزحي لك حاجة من كان التي ديومو لأمر عدوكم الذي بعده وبالتالي اللي يجيسكم بالأمر وبالتالي قدام كله يعني أدحد عند أبطه قدرنا قل نحن فلا مرحلة لها لكن أزي وعائلة حزي يعني أفراد جماعات دوربو منظمات مدنية دوربة أحزاب سياسية دوربة أنا أعتقد إنه لا أدوار إلنا إلا جماعات إلا لسه عباده الله لسه على بوصلت ريكا ديبا ما تأمي نومي لبوصلت كفو أنت عدد من قدام خدم أنت وكنت ترى إنه والله إريتريا مشكلتنا ما يبان إلا قل كل إريتريين خدم دي سلطات لله دي برا سلطات لله شعب نوسو قل آمرتو أكل أي اللي قل كلفناتو كفو ممكن نستفيد من موارد ناينا يعني اللي بحر اللي مهل ديبو وكفو ممكن نستفيد منه يعني طريقة لشعب لتخدم بها طريقتنا هي وعي شعب لترفع بها دي بسياسة لك بها ولا دي باقتصاد ولا دي بثقافة ولا دي بأمن إلا ثقافة اللي قلبناها تاني نحنا دي بالاتجاه اللي نشقبنا واللي مقاومات للتبها الأزي أكبر مقاومة كفو إنه أنت الشعب كتر إيوم قدام قل تغير ما لازم حجم له خطر الأمن أنت ورق اللي مساق تلك حق الحزة لا أختلف من أورو مثلا مجرد تهديد قل لي ده قل كرزة كليته ولا أختلف يعني أنت لكن من تأمر لما تصير لك تلكاته طريقتنا استعدادنا هيك وطريقتنا مساهمتنا هيك قلت اختلفتوا كله استعدادات قلت تبيتوا وبالتالي أنا أقول إنه حتى من أسباب لتحققنا هليد إنه اللي شعب اللي يعني زيادة لدور نايو قوي قليل لك بعد بمواجهات معلومات بزحتنا قصوكم إنه حجم لا ضرر النظام إلا وديدي بعد لسه عموري هلاني ولا مسؤوليتنا يكون لنا تعلم منظمات لشقو همنا عدوم لبوم الاتجاه اللي اندشف قنق نشقبنا وعلام كمان زيادة دورنا يقن هبوبنا أسيك يوم قدام بزحت اللي قدمينا يعني أنظمتنا هي تواجه اللي دي وقت حشير تلفزيونات وديت إذاعاتنا وديت ومجلات وديت وتأثير دي بعالم وديت وتأثير دي بشعب الدول اللي وديت نحن اللي نطور بنا ومن اللي نرفع بنا ومساهمتنا كشعب برا الهلا ودول الهلا دي بالاتجاهات اللي من نركز أنا قدرتنا على إنه أكيد بقيت نتخارج من النظام اللي أفضل قلت وقته شكرا. أظن كوكن رافع إيدك مش كوكن ديك رافع عليك. ايوه تفضل علي تفضل. سمع له هيك سمع له كوكن سمع له قال ما يكاين قصر أصله ما يكاين قصر أصله ما يكاسة أمبلا ترحم تسمع له حجها قال إن قصر أصله أنت قال بالكلا غايف لنا متايت أنا بموبايل زارب مايكي بالليل أوكي قتل ما جرب بعض ولا حاجة قتل سبالة حرة يعني كداي نجرني قاشانا بزح يمسجن تزلت لعلي حتوين قداسيو جن أنا كم تزبلوا أبتي زربوه بكل تخاتاتي لين دي تسم معات مالت أهجراو سم معات هالو زبزح كم زي هاسينا أرديو سبق كم وين تي زوناوس من معات هالو مس نايت زوبا محبر زقبر قلنا تكركبوا يخليلو قل اتقندها سياتات تي أمونجو كلتا منقستاتن أمونجو منقستن أهجراوي مالت كامبانيتات زقبريو تي أب كلتا أمونجو كلتا منقست زقبر وين صبوق أبتي كلتي آتوم سقاب بحادة سقاب زلو بزو حسياتات أو خمزلو بلع الهزبنا رئينا مالتيو جن تي كالا أيكا مس تسمع حدا خاب آتوم بمسحاب ويكلتي آتوم كاب تسمع بمسحاب تي أقداسي حجانتك ريو دالي زلخو ويحطيك أقربو دالي زلخو
ابز كبابينا بفلا ابز اوانزي مالت لؤلاونت حزبن زي خبرا لؤلاونت كال حزبون كخبرا الكا زي تحسبن مالت انت عينس ازي الكا تقولصوم زي كل سرعاتات الله كم مريت مكراي عقم سبون وين وحد سلازخونه عقم غنزبهم طرح سلازبزح وين ولا عصبات وتهدرات غير كاوين نتيجه تخاريو ومريت دي وي زكايد لهم اسات حسابات زلوهم مالت كابتي نايتي نحنا منغستي بفلاي اب لولاونت حزبون اب لولاونت نايتي منغستن بزح قمتات زيتوس هاجرات علوا مالتيو يحبا يكون نزي ولاوين اني امارات عرب كتوسد تكال ازياتهم نغزا ارسم حاده ابز وانزي ابتز غبرو سمم تراي ناتي تحت مريتن لعلت مريتن ويكارت مريتن زوسد زي كونه اب لعلت حزبنا وين اب منبابرو صقم يوصو سلازلو مالت بعدمه نايتي اتيومو زلو علب بعدميو خاصينا سلازخولو ابز وانزي نزياتهم نغزا رسوم ابناي علم مغابايا بكيلا ارتراويان ناي حق كيلاتات كونه ناي مصنعتي كيلاتات كونه انتاي كغبر يكال معناتوس الكا كستايك بلاي كال دحريو وين زوم كمز عينت منغستات بزوردو ابتلعلتي حزبن ابلعلتي مريتن نبرتن مالت مس زي الاولاونت حزب زي خبر ناي حزبي حقاونت وي ليجيتيماسي زي بلو منغستي مسؤ تفراري موم زغبرو سلازخونه كحسا يغبانا يلكاناي محتات ابا غراوي مغابايا تخلو اللدو زي كوينوتي حتوي كال نغزا رسو مسؤوين انتاي كم كالاي حطوي مالت كم استايكبلوز دلي تي منغستين وغزارسو غلي بروجكتات ني غلي بانكتات ناي عالم يكون وي ناي فرو وي مولتي بلقاحن بمسولدون زمولا حدا بروجكت يقربلن موت بروجكت بخلطه منقدي كاسينا رينا مالتي حدا بروجكت خمت زبهالو حكمنا خوينو حكمنا يكونن تمر بيت تمرت خوينو بيت تمرتي يكونن طرح قداماوي ستايل تسريحو توشطو زخونه اغلغلوت زي هبنا حزبي خونن كله بزخن حسان كله حزبنا بتخال عايشنا خدما اتنعوز وصي ገንዘብ ናይ ግድን ክፍል አለው زي ተጠቅመሉ ገንዘብ ወለዱን ካልእን ይخفል ስለዚህ ነዘን ከምዛ አይነት ዝሙላ መንግስታት ሓደ ስጋ መጨረሻት ዝሙሎ ክካታለተሎ ከምዘለወን ማለት እዝዊን ንኽኢላታት ዝግደፊ ምክንያቱ ህዝቢ አውሽጥ ኮይኑ ዝገብሮ የለን ከምዝን ተዘይ ኮይኑ ግን ሐሳያታት ይገብራ ከምዘለዋ በመጽናዕቲ በአሃዝ غيركا كقرب موصيت انت زقرب اقربت انت زركبو وصيت دو يهلو يخو كبلدالي سالساي حطوي نغزارسو كم تزبلكايو نحنا لومي بتي نايت مالي مقالسي مسارحيتاتنا اب حزب مغسغاسن اب حزب ملعالن كم زخنغبرالونا زخنغبرالون الكاز غبر ايكونن لومي اتي قالسين اتي نتقالس زليونا مسارحتاتن تلويطوم يملكا برغص تلويطوم يم سلازي نتوم بوليتيكاون محبرا ناي حزب محبرات نز سرعات زقالسو زلو ازي عينت تزلخا نت حزبي مالت كما يهسخم زلو كمي ገንዘቡ ይጠፍከም ዘሎ ክንደይ ውዕላትን ስምምዓትን አንጻሩ ይግበሩ ከም ዘለው እዞም ስምምዓት ዚአቶም በዝን ከሃሲው ኢሉ ንውሽጥን ደገን ክቃለሰሎም ነቶም አብዚ ቃልሲ ምስትስርዓት አብ ክላስ ዘለው ግን በቲናይ ቀደም መሳርሒታት ዝገጥሙዎ ዘለው ከምዚ አይነት መጽናዕቲ ተገይሩ ናይ አቲ ማለት تكالات ديوم وي ون والكسبات ديوم كمزه اصنعكا نتوم
اب قالسي وين اب مست سرعات اب متفنان زلو ناي بوليتيكاوي ودبات نبلهم ولا ناي حزب محبرات نبلن نزيئن زخون عتق كبر فتنه دو الله يمسلك ابز وان اذا فتنه زخ خوالا خول كجميرو كبر انت زقال ولا يزلوم زقرب كايو لنفس وكف زقالس ودب انت زوهابو كنداي بروجكت تسريحو انتاي تغيرو كنداي وعلات تغيرو كنداي فريسو عينات وعلاتهم هاسيت زبل بتعمي تقامي مخونه خمزه فتنه زخ تفتينو دلو وي اب حساب دلو مبالي تنحتتاتي كاب سلستي بزحاني راح ممت حازي سلازغبر كلن ينويحني يመስلني مايك فري ودي له حطي كعنسا كابوش ابراهيم افهم قول اسئلتنا ولا ترجمه قال كما بعرفت اذا فهمت السؤال بجد ما استاذنا قرماي ويكو كان ما اوكي يلا ده نقدر نفهم اللي كان عم بيلقى طيب انا شايف والله يعني اسئله اخونا مهمه جدا وقيمه. السؤال الاول يتعلق بالاتفاقيات بين الدول وكيف ممكن نواجه هذه الدول والدور السلبي القاعد يتعرض له شعبنا جراء هذه الاتفاقيات. ونموذج طيب ضرب هو نموذج الامارات. انا اعتقد نموذج الامارات نموذج سيء. وعلى سبيل المثال احنا قبل 7 شهور في جنيف عملنا ندوه سايد ايفنت وطرحنا فيه، كان في منظمه اظن بتاعه العفر، طرحوا في الدور التخريبي لتواجد هذه الدوله على اراضي اريتريا وتعرض الشعب على يعني مساوئ ومخاطر هذا التواجد بالقتل والتأثير بأشكاله المختلفة. فأنا أعتقد أنه فضح هذه الأنظمة مع في المجتمع الدولي وفي كل مكان. أتفق مع أخونا أنه دي مهمتنا نحن، مهمتنا أنه نجعل أكبر عدد ممكن من الدول أن لا يدخل في أي اتفاق، لأنه هذا النظام نظام غير قانوني وغير شرعي وغير دستوري ومضر بشعبه، وبالتالي هناك مخاطر على أي اتفاقية في المستقبل على مع هذا النظام. أنا أعتقد الناس ده واحدة من التحديات اللي قاعد تواجهنا، علينا إنه نقوم بالاتجاه ده. كنا قلنا دبنا نحن إنه يعني أيضا في تجربة في مواجهة كندا في اتفاقياتها وعدم مراعاتها لكثير من قضايا حقوق الإنسان في الأماكن الذهب اللي بتستخرج منها وفضح الشركات دي، لكن ما بالقدر اليكفي. علينا أن نقوم بدور أكبر في مواجهة الدول النظام دي في اتفاقيات، لأنه في الغالب هنا في قضيتين. واحدة ذكر الأستاذ هو نفسه صاحب السؤال وأنا أشكره على ده، إنه الدول دائما اللي تعمل كده هي دول زي دولة الخليج. أساسا دولة نفسها الإمارات ما دولة ما عندها شرعية شعبية، يعني دولة بتاع يحكموها أسر وأفراد إلى آخره. فطبيعي جدا إنها تغامر بالاتجاه ده في أكثر من مكان. التجربة بتاعتهم قبل تجربتهم مع إريتريا التجربة في الصومال، عملوا الصومال ونتيجة خلاف حول قضية تتعلق بكرامة الصوماليين أوقفوا الاتفاق وتواجدهم، لكن وعارفين أنه في خطر. أعتقد جزء كبير من الاتفاقيات اللي تتعامل مع نظام زي نظام سياس هو أنه في جزء من الريسك هم يتحملوه. أيضا هم مش أغبياء، هم عارفين أنه هذا النوع من الاتفاق فيه مخاطر، ولكن يعملوا لأخذ ما يمكن أخذه في ظل وجود هذا النظام. إذا مهمتنا زي ما قال أخونا قرماء أنه كيف ممكن نحن نواجه هذه الأنظمة ونواجه الدور التخريبي اللي قاعد تعمله على شعبنا في كل المحافل السياسية كانت أو الدبلوماسية أو حتى القانونية. وهذا حق مشروع، وده واحد من أوجه الضعف بتاعتنا كقوة بتاع مواجهة، وقوة سواء كان يعني خبراء وأكاديميين ومنظمات مدنية
وحقوقيه وسياسيه، كل الدور بتاعتنا المفروض ينسبب في ده، وانا اتفق معاه. وفي مبادرات لكن للاسف الشديد اللي يناسب حجم الخطر اللي قاعدين نواجهه في بلدنا. المشكله بتاعت الصناديق ايضا في قضيه انا احب الفت الانتباه لها. المنظمات هي اللي تقدم القروض ايضا مش بريئه، وده بيزنس كبير، يعني جزء كبير منه بيزنس كبير في العالم ده. دي صناديق دوليه يهمها الربح، والاتفاقيات الدوليه والاتفاقيات الموجوده معموله بطريقه انه والله هم مش خسرانين، النظام موجود حيدفع، النظام ما موجود النظام الثاني حيدفع. ولذلك علينا ان ننتبه انه العالم ايضا مش بريء من في توجهاته اللي ما عندها علاقه بالقضايا الاخلاقيه والقضايا بتاع حقوق الناس بالفهم الموجود. صندوق النقد الدولي والبنك الدولي وكل الصناديق الماليه في اوروبا وفي الخليج وفي افريقيا دي صناديق بيزنس بربح وخساره، وعامله طريقه انه السيستم الدولي يسمح لها بانه هي سلفت وبالتالي حتاخذ فلوسها. ده تحدي علينا ان نعمل على تجنبه باي طريقه ممكنه، لكن علينا ان نضع ايضا في الاعتبار انه الصناديق الدوليه دي صناديق ما لهاش علاقه بمصالح الشعوب او بالنظر في البعد الاخلاقي. تغيير الاساليب بتاعتنا ودي مهمه كبيره، وده التحدي الكبير بتاع تغيير اساليب القوى السياسيه والمدنيه ومراكز البحوث والاكاديميين في يعني الاتيان باساليب جديده في استقراء المعلومات وتوفيرها وتحليلها وتقديمها في شكل واضح لكي تستفيد منه القوى السياسيه او المدنيه او حتى الدول الصديقه او حتى القوى الصديقه. هذه مهمه نضاليه للشعب الاريتري. انا اعتقد دي البدايات اللي قاعدين نعملها، الاذاعه هنا والتلفزيون هناك والصحيفه هنا وبعض الجماعات هناك. البدايات اللي احنا شايفينها في الحراك الاريتري هي بدايات طبعا بطيئه، وللاسف اذا قارنا بحجم الاضرار اللي قاعد يعني يواجهها الشعب الاريتري في الداخل في الخارج ما تتناسب مع الدور ده. المفروض دورنا يكون اكبر من كده بكثير. يعني احساسنا والمشكله كلها في الحساسيه، حساسيتنا بحجم الخطر ما عاليه، لانه الحساسيه بتتولد نتيجه معرفتنا بحقائق الاشياء ضعيفه. وده قلت انا لانه اساسا النظام بطبيعته نظام غامض ونظام بتاع عصابه لا يقدم المعلومات. ايضا القدره على استخراج المعلومات بكل القوى اللي عنده والاساليب القوى المواجهه لهذا النظام ايضا ضعيفه. عمليه تقويتها ومعلن وشرحه بطريقه صحيحه واتخاذ اساليب جديده في المواجهه، انا اعتقد دي قضيه تحدي لكل القوى اللي ما موجوده في السلطه والمحرومه من بلدها والمحرومه من مواردها واللي حيجابها خطر النظام الان وغدا. دي كلها مهمتنا، وايضا علينا ان نغير من اساليب وان نطرح هذه الموضوعات اللي قاعدين نقولها. احنا اساسا ملك للقوى السياسيه وملك للقوى المدنيه سواء كانت مكتوبه او مسموعه. كيف ممكن نخلق نوع من هارموني بين الاكاديميين وبين المدنيه وبين القوى السياسيه في فضاء مفتوح نتفاعل فيه كل منا بوسائله وبطريقته لخدمه قضيه التغيير في بلدنا. شكرا. اوكي شكرا حبيبنا، شكرا يا جماعه. انت ده زي تعتقلكم على ساتق التنفر عاكر ودينا وكمان اذا ما كان عندكم اسئله انا خلص الساعه 12:30 وهنشكر ضيفنا. يعني يا ريت ويكاك تدخلوا صحتوا تقربوا زغانا إلا نينا ولا بكل قانقا تدليكم قانقا حتى تو ما لختكم تفعلوا دلي ما لديهم يسمع اللغانة كاملا. شكرا. إذن ما في واحد يسأل كده اقتنع يقولوا على علامة السكوت يعني رضا هو مش ولا يعني راضين في اللي أخ اللي قالوا ما عندكم أي رأي يعني متفقين كلنا في رأيه.
يا ريت، لكن لو نناقش أكثر يكون أحسن. وشكرا، خليت لكم المايك. كوكان خذ المايك. كوكان خذ المايك. اوكي، سمع له حدا سمع انت ده اللي كان دار حتاتي كاب زي هلو انا حتل نحتوتاتي زودا يمسلن بزح غزي مالت نحنا كم تقاومو يكون ولا حزبنا او وشطو يكون ات سرعات زغبروم مالت اتم وسونات زغبروم ወይ ማለት ዝተገብረ ማለት ናይ አገልግሎት ትካላት ከም መንገዲ አብያተ ትምህርቲ ወይ ወንአሽቱ ሓጽብታት which is ስዱድ እዚኦም ኩሎም ብናቱ ዓቅሚ ከም ዝገበሮም ብናቱ ዓቅሚ ስለ ዝስርሑ ኸ ነቶም ንዕኦም ዝሰርሕዎም አገልግሎት ይኹኑ ዋላ ወፈራ ብናዮም ዝግበር ብዘይ ገለ ዋጋ ማለት ብዘይ ዋጋ እዮም ዝሰርሑ ሕጂ ክፍለጥ ዶ ይከኣል እዞም ስራሓት እዚኣቶም መወልቲ ከም ዘለዎም ብርግጽ ናይ ኤንጂኦ ይኹኑ ወይ መንግስታት ይኹና ወይ ውን ናይ ዓለም ናይ ገንዘብ ትካላት ይኹና ክህልዋ እዮም ብድሕሪው ስለዚ ክንገልጸሉ ዶ ምኻልና ንህዝብና እዚ ዝስራሕ ዘሎ ሓደ ብስምካ ካብ ከምዝን ዝተረኽበ እዩ ከምቲ ዝግባእ ውን ይስራሕ የሎን እቲ ዝተረፈ ውን ኣበይ ከም ዝጠፍእ ይፍለጥ የሎን ክበሃል በቲ ካልኣይ ከዓ ንሱ ዝህበካ ሃንድ ኣውት ዝገብሮ ዝስርዓት ዋላ ሓንቲ ከምዚ ከነርኢ ዶ ንኽእል ሓደ ካልኣይ ንገዛእ ርእሱ ስጋብ ሕጂ እቲ ምሕባእ ናይ እዚልካ ክግለጽ ዋላዊ ነቲ ክሕባእ ዘይብሉ ንዕኡ ዘገልግሎ ሓበሬታ ከይተረፈ እዩ ዝሓቦ እሱ ከዓ ዋላ ክንደይ ክንደርጋርደን እንተደኣ ሰሪሑ ከም ክንደርጋርደን ወይ ክንድያተ ትምህርቲ ወይ መዋዕለ ህፃናት ኣለዋ ኢልካ ምዝራብ ከም ምስጢር ዝሕዞ ይመስለኒ ወይ ክንደይ ፓብሊክ ሽቃቅ እንተደኣ ሰሪሑ ከም ምስጢር ዝሕዞ እዩ ኣብቲ ናይ ምስጢር ኣተሓሕዛ ባህሊ ስለ ዝጠሓለ ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ክብል ደልየብዚ ንህዝብና እዚ መንግስቲ እዚ ክንደይ ዕዳ ከም ዘለዎ ስጋብ ሎሚ ግን ከምዘ የፍለጦ እዚ ዕዳ ከዓ ኣብ ርእሲኡ ከም ዘሎ ክፈልጥ ከም ዘለዎ مو تلاعيلو خام مخندز تعاديد أبيلو أنا أيرخبكون أيرخون كبلي خيلي خون تزب سلازم كفلق ضيق كالزي أنت أزك الكوينو خي نمنتاي سقاب حجي ولا فلتو أكلات كزرقح زي تخالي ودي له حتى طيب حقيقة برضو أنا في يعني القضية والله يا أخونا جرماهي يعني بارك الله فيهم طرح قضيتين مهمتين كان المفروض الأولى أنا أذكرها في المحاضرة بتاعتي وهي المنظمات اللي تقدم خدمات في مجالات معينة في إريتريا بشكل مجاني يعني فلوس تدفع ولا تعود المنظمات اللي تقدم خدمات في المدنية اللي تقدم خدمات ومساعدات في المياه وغيره مثلا في مشروعات صغيرة ذو 600,000 مليون 800,000 مليون و200 دولار دي كثيرة في إريتريا اللي بيحصل إيه إنه هذه الأموال تجيب المنظمات لمشاريع محددة في داخل إريتريا مثلا ناخذ مشروع المياه والفلوس تعطى للحكومة والحكومة تجيب العمال جزء منه يعمل بدون فلوس والجزء الآخر بالصدفة لو تم التعاقد مع المنظمة مباشرة مثلا بيدوه 300-400 دولار الحكومة أوقفت دية وتأخذ الفلوس وتديه مثلا 100 دولار يقول لك إحنا اللي نتحكم في عملية الأجور بتاعت الناس ودي أي بلد لما تمشي كينيا ولا يوغندا ولا تمشي السودان ولا في أي مكان المنظمات تتعاقد مع الأفراد بشكل مباشر إلا في إريتريا
في إريتريا المنظمات اللي تقدم خدمات إنسانية صغيرة في المشروعات الصغيرة زي الموية ورياض الأطفال والسدود الصغيرة وإلى آخره، دي كلها بتجي المنظمات، ومنظمات على فكرة جزء منها كمان فاسد عشان تبقى المسألة واضحة. لكن في الغالب الحكومة تشيل هذه الفلوس وتتصرف فيها بالذات في العمالة بالطريقة اللي هي عايزاها، وجزء كبير يدخل فيها. والأدهى من كده يعني الأسوأ من كده ان المشروع بدل ما يكتب في بوابة المشروع انه هذا المشروع تم بمساعدة منظمة اكورد او منظمة اوكسفام او منظمة كذا بمبلغ، يعني معلومات تتقدم في لوحة المشروع عشان الناس تعرف، وكأنه انجاز بتاع الحكومة الاريترية، وكأنه خرج من الموازنة بتاعت الدولة. ودي واحدة من الأخطار الكبيرة اللي حتواجهنا، لأنه جزء كبير بيفتكر من الإريتريين إنه المشروعات اللي قاعد تتعمل الصغيرة في البلدات في إريتريا إنه دي مشروعات قاعد تقيمها الحكومة، لا دي مشروعات بتقيمها منظمات. وللأسف الشديد المنظمات حتى لا تطالب بوضع لوحة أمام المشروع إنه هذا المشروع هي مولته وكذا. تلقى الكلام ده في أي بلد إلا في إريتريا. إذا في مشكلتين، أولا في إريتريا في تحدي كبير جدا انه اللي تجيبه وكالات الامم المتحده بتدخل البنوك الاريتريه والتصرف فيها يتم بالمشاركه ما بين الحكومه والمنظمات بتاعت الامم المتحده. المنظمات الثانيه الخيريه البسيطه الصغيره تؤخذ منها الفلوس ويشركوها بشكل ضيق جدا، وبعدين لما تمشي هي يعرض وكانه انجاز بتاع حكومه. انا اعتقد عمليه يعني شرح الأمر دي للإريتريين مسألة ممكنة، وأيضا أخذ تقارير من هذه المنظمات، وخاصة الإريتريين الموجودين في الغرب. المنظمات اللي قاعد تمول من هنا بتمشي هناك. هنا القوانين تسمح لنا نحن أن نأخذ البرامج بتاعت الخدمات اللي تقدمت للإريتريين، تكاليفها المالية وأنجزت إيه وإيه دورهم وليش في تواطؤ مع الحكومة في عدم ذكر انه هذه المؤسسات هي مؤسسات قدمتها منظمات مدنية. ممكن يتقال ما في حاجة تتعمل. الامر الثاني المعلومات بتاعت ديون اريتريا. في مشكلة كبيرة انه الليلة ابسط واحد فينا بعد ما تنتهي المحاضرة دي لو دخل النت وحاول يجتهد شوية يشوف البنك الدولي وفي صندوق النقد الدولي وفي صناديق الحياة الأولية، معلومات أولية موجودة، يعني عرضها للناس. عندنا مشكلة في الخيال، بنفتكر إنه دي معلومة بسيطة وإذا تعرفت ما حتأثر. عندنا عدم تقدير لطبيعة المعلومات اللي ممكن ننشرها لشعبنا. أنا أتفق مع جرماي إنه المعلومات الموجودة في النت على الأقل يجب أن نشرحها. إريتريا الآن عندها ديون في حدود 3 مليار دولار، والآن وصلت إلى درجة أنه لا يقدم لها ديون خلاص، لأن إمكانية سداد هذه الديون نفس الموجودة من الصناديق توقفت عن دفع الأقساط بتاعتها الحكومة دي من أكثر من 6-7 سنين. مفروض نحن ننقل هذه المعلومات للشارع بتاعتنا. منين؟ بالإذاعة، بالتلفزيون اللي يتوفر عندنا، بالمجلات اللي نكتبها، في الاجتماعات اللي نعملها. نعمل اجتماعات خاصة بموضوع محدد حتى ما نشتت الناس. المخاطر الاقتصادية، مخاطر الديون، دي ممكن تكون فيها عشرات الندوات، وجزء كبير من مهرجاناتنا وحفلاتنا ممكن نوظفه لده، وجزء كبير ممكن نتقدم به بعرايد في الاتحاد الأوروبي وفي كل المؤسسات المالية الداعمة. أتفق معه أنه في معلومات نحن عندنا مشكلة على ضعف، يعني النظام أقلق المعلومات في الداخل. القوى السياسية المواجهة للنظام عندها قصور في أنها تبتدع أساليب ابتكارية في الحصول على المعلومات. المعلومات الموجودة في النت في الفضاء السفيري مفروض نستفيد منها، نبوبها ونعرضها على أنه ده المعروض وده التقريبي، ونسجل الريفرنس بتاعتها ونقدمها لشعبنا. الآن زي ما قال جرماي حقيقة كثير من الإريتريين مع هذه الدولة دولة لا تستحق أن تعطى فلوس، بيزنس يعني صناديق دولية دي بتاع فلوس. هي يشوفوك قدرة ما عندك على يوقف، والديون ثابتة عليك،
علينا أن نشرح ده لشعبنا، علينا أن نشرح ده لأصدقائنا من منظمات وقوى سياسية، علينا أن نشرح ده للدول، علينا أن نشرح مخاطر دي. حجم المعلومات المتوفرة نحن على الأقل حتى الموجودة ما قدرنا نستفيد منها، ده ضعفنا يعني. ومن ناحية ما في كثير يعني. فأنا الاقتصاد اللي عملته الدولة فيما يتعلق بالمنظمات اللي تقدم بعض المشروعات في داخل إريتريا، وعدم كشف دورها التخريبي وتصوير انه ده نشاط بتاعها ونشاط بتاع منظمات اخرى. والدور الاخطر انها بتقدم ناس مواطنين اريتريين للعمل في هذه المشروعات باجور تشكل 20% من اجرهم الحقيقي، ويمنع المنظمات ان تقدم الاجر المباشر لهذه العناصر اللي تعمل في الاداره وتعمل في السواقه وتعمل في البناء وكذا الى اخره. تاخذ الحكومه المبلغ وتدفع عليهم 20%، وفي كثير من الحالات إذا لقت طريقة حتى ممكن يكونوا طلاب خدمة ما يدفعوا أي حاجة. دي برضو علينا أن نكشفها ونعريها، نكشفها لشعبنا ونكشفها للمنظمات هنا، لأنه المنظمات في الغرب القروش دي قروش بتاعت شعب، الناس بيدوها عشان تتقدم كمساعدات لإفريقيا، وبالتالي وضع الإدارات هنا الحقيقية للمنظمات دي، لأنه برضو الفساد موجود هنا. برضو ده جزء من الرسالة بتاعتنا يجب أن نقوم به عشان نحسن من طبيعة المشروعات اللي حتتعمل بعد ده في ظل النظام دي، أو نخلق ثقافة جديدة لما هو آتي عشان يكون أكثر شفافية. شكرا. شكرا أخ إبراهيم. يا جماعة ما قاعدين تشاركوا ليش ما بعرف. لو ما كده بعد ربع ساعة هنودع ضيفنا، وإن شاء الله اللي عاوز يناقش بعده ممكن تعدوا تعليقاتكم، ممكن خايفين من الضيف وممكن خايفين منه ولا كده ما بعرف، لكن يا ريت تشاركونا بالرأي وشكرا. اكتفاء طبعا الموضوع ما صعبت يعني، الموضوع كمان يعني أكيد للسؤال كمان يكون محتاج معلومات بزحلة حدي، ولكن احنا ما دي بأسئلة نركز لربع ساعات لقاشينا كمان لزمانكم سروت العلا أسئلة انت تركبوا ولا اندية تركبوا يكوني لزمان الناس يعني نخلص قروب هلا، ويمكن يقول لنا ربع ساعات يعني بعد مداخلات من هلا وزيادة إضافات معلومات من هلا، واللي يعني نتصبر منكم فبقى نيبل دبل ربع ساعات إلا من يعني اللي شارك للحد يا ريت حتى رسالة وكمان أبكم اللي حزب كم سلوا لحيس ودبل ربع ساعات لتعرفنا لله أنا قبل إلا ودحنك وسلامتك. كوكل معلش السؤال يقول انه منذ متى هذا المبلغ مطلوبين به نحن كاريتريين، وممكن يعني توضح اكثر في هذا المبلغ. انت لو رجعت اخر الديوية في صندوق النقد الدولي وفي البنك الدولي وفي الصندوق العربي للتنمية واكتب الصندوق الافريقي للتنمية، شوية جهد في الصناديق، او حتى ممكن تكتب ديون اريتريا في الصناديق الكذا وكذا وكذا، بتجيك معلومات. ايضا راجع التقارير المالية اللي تصدر من المنظمات الإقليمية، سواء كان منظمة الوحدة الأفريقية أو التقرير الاستراتيجي الأمريكي أو التقرير الاستراتيجي البريطاني، الجزء اللي يتعلق بالأوضاع الاقتصادية والمالية للبلدان بتاعت العالم الثالث. حتلقى كثير من معلومات، يعني هو مفروض يكون ده عندنا نحن، مفروض احنا نكون مصدر معلومات، لكن للأسف الشديد مصدر المعلومات هي المنظمات اللي تتعاقد مع إريتريا، وبالتالي هي ملزمة تكتب في تقاريرها وتكتب في وثائقها أشياء وتدرجها بشكل منظم. يعني في قروض اتأخذت لطرق، في قروض اتأخذت لكهرباء، في قروض اتأخذت للتعليم، في قروض اتأخذت للصحة، في قروض، يعني الأسباب كثيرة. ولأنها ما تقدر دولة زي إريتريا
وفي بالمناسبة جزء من الفلوس أيضا لسلاح، يعني لما يكون في إمكانية بتاع قبل السانكشن الحصار على شراء المعدات العسكرية، ممكن يتم قرض تمويله، يعني الدولة تدفع عليك الفلوس عشان أنت تشتري منها سلاح بالفلوس. فزي ما يعني السؤال كان إنه يعني من 200 الكلام ده عنده في حدود يمكن قريب 5 6 سنين 7 سنين العجز دي في الحكومة الإرثية الآن ما قاعد تدفع. لا، أنت لما يدوك قرض ب100 بيتدرج، هذا يقسم كل سنة عليك أن تدفع كم وكيف ممكن ونسبة الفائدة كم. عشان كده في أهمية للجانب الفني والجانب الدستوري والجانب التشريعي عشان يعرفوا إنه هذا القرض ولا لا، يخدمنا ولا لا، قرض بتكاليف كبيرة احنا مالنا وماله ولا لا، هل الفلوس دي حتمشي في مشروع ناجح يجيب ربح وبالتالي يرجع فلوسه ولا لا. لأنه قلنا من قبل احنا المسائل بتاعت الاتفاقيات ما تمت مراجعتها، ما تمت الموافقة عليها بشكل صحيح وبشكل قانوني، لذلك القروض اللي هي جات يعني في ظلام، وقاعد يتم التعامل معها في ظلام، لكن الآثار الأخيرة بتاعها تقع علينا احنا كشعب بشكل عام، ولذلك علينا أن نجتهد. ده جزء من الوظيفة بتاعتنا، إنه نمشي البنك الدولي ونمشي صندوق النقد الدولي ونمشي للUNDP ونمشي للبرلمان الأوروبي، وهنا بقى المعلومات متاحة. أنت الآن لو مشيت في ألمانيا ولا في بريطانيا ولا في السويد ولا في هولندا ولا في أي مكان وحاولت تتحصل على معلومات، دي مش ما تعتبر معلومات سرية، وبالتالي أي شكل من أشكال الاتفاقات الاقتصادية وديون إريتريا وحجم الديون والانتظام في دفعها والآخره بقليل من الجهد من الكئيلاتات زي ما قال أخونا، من الممكن الحصول على المعلومات ونشرها لكل الرئيسين. طبعا دي دائرة معرفة، حتى الزول اللي يمشي يسأل يعرف ماشي وين وفيها قسم ويمشي ليمنوه. إذن أنا بعتقد أنه دي مش مسؤولية بتاعتنا، مسؤولية الناس اللي عندها هم في العمل العام، وخاصة أبناء هذا الشعب المتعلمين منه لتقديم المعلومة الصحيحة لهم. شكرا. من المثل أيوة كان لك خلاص ذكرمك خلاص دحنت. لا خلاص تعال أقبل أنت أنا اللي أقبل هذا. أوكي بس قدام دي هو رافع حويه لنا سؤال أخير بيه. سؤالي الأخير طبعا هو هاجس الساعة، هو هذه الأيام. يعني أولا كويس إن إحنا اطمنا إنه اتفاقيات بين دولتين أو بين نظامين ممكن بإزالة النظام تزول الاتفاقية، لكن هل الاتفاقية السياسية التي تنتقص من السيادة والاستغلال، وكمان نشوفها تتم بوجود رؤساء إقليمية ورؤساء دولية، منظمات دولية أقصد، يعني هل برضو يعني شأن هذه الاتفاقات برضو هي نفسها شأن الاتفاقيات الأمنية والتجارية التي تتم بين الدولتين، فممكن تسقط مع سقوط النظام؟ ويمكن لفرهتش طبعا يعني تقراه اللي كتقبل احنا الايام اللي يعني نخاف من الاتفاقيات اللي قاعد تحصل ما بين اثيوبيا، ما نعرف اول الاتفاقيات قاعد تحصل او ما قاعد تحصل، لكن يعني في اشياء من يعني اشياء يعني تنتقص للسياده تماما. ميتوا الاتفاقيات اللي طبيعة إزالتها مع إزالة النظام، ولا يعني يعني مثلها مثل برضو يعني نكون أسيرين هذه الاتفاقية فيما بعد؟ مش عارف أنا إذا كان سؤالي فهموا من هليك. السؤال واضح جزء منه اللي هو نحن ذاته راتكم قبل أخذوا قاعدة وموجودين يعني، لكن مثل إثيوبيا
واللي دائما أذل لله، اتفاقيات ودولة مال الله. أيه لك اتفاقيات تواجدنا إثيوبيين حقيقي، بحريات قلو دولة غيره، أكل أي معلومات كم بنا نحن أي اتفاق أولا معلومات على لبناني معلومات نقدر ندقق بنا حق معلومات بنا أكل أي كم خطرته وشروطه ميتقن نعمل بنا. لكن بشكل عام أي اتفاقية بين بلدين يتغير النظام أو حتى النظام نفسه ممكن يعقد اجتماع ويلغي الاتفاقية. يعني الاتفاقية أساسا اللي تتم بين بلدين لا في التزامات ألباني. يعني أنا وأنت دخلنا في اتفاق إلقاء طرف واحد مننا له ألغاه عمليا، الاتفاق انتهى. يعني الاتفاقيات الجماعية هي تشوفوا أنتم بريطانيا لأنه داخلة في اتفاقية جماعية مع الاتحاد الأوروبي في التزامات مكتوب، لو عايز تطلع كده ولو عايز تقعد كده ولو عايز تطلع جزئيا كذا ولو دي شروط فيها. أما اتفاق تم بين اثنين، الاتفاق تم بين اثنين قبيل أخونا قرمايوة إنه الأنظمة ذات اللي تعمل اتفاق مع نظام زي نظام إريتري هي أصل الأنظمة ذاتها مشكوك في ديمقراطيتها ومشكوك في نواياها، وهي تقامر مقامرة كبيرة لأنه بتدخل سقوط النظام حيسقط هذه الاتفاقيات. ده مفهوم، هو التاريخ كله يقول كده. الاتفاقيات اللي عملوها الروس لما جو أكتوبر كله شالوها رموها في الزبالة. الاتفاقيات الآن قبل 4 شهور الإمارات كانت عاملة في اتفاق كبير جدا مع الصومال، اختلفوا ألقوا الصوماليين الاتفاق. اتفاق كان بين جيبوتي والإمارات، الجيبوتي ألقت الاتفاق مع الإمارات انتهى. لكن الاتفاق مع إثيوبيا مخاطره كبيرة لأنه أولا ده بلد عندنا معه بلد عنده مطامع على البلد، بلد عنده مطامع للوصول إلى البحر، لذلك الحساسية بتاعت الإريتريين في محلها. ده بيطلب مننا إيه؟ بيطلب مننا إنه نكون أولا نشطين في معرفة ما يحدث، بعد ما نعرف ما هو يحدث نحلل ما يحدث ونأتي ببدائل لمواجهته. وده الأمامنا. يعني ما في بلد في الدنيا يعمل قاعدة بحرية في بلد، يعمل قاعدة عسكرية لكن قاعدة بحرية فيها كما يقال في الشارع الآن حدود 50,000، ده احتلال، ده احتلال، وده كلام غير مقبول بأي حال من الأحوال. ولذلك احنا علينا أولا أن نأخذ المعلومات بدقة على قد ما نقدر كمعارضين كأصحاب قضية كأهل بلد. 2 نحللها بشكل صحيح ونعمل على مواجهتها للحد من تأثيرها السلبي. لكن في الغالب كقاعدة عامة أي اتفاق يعقدوه 2 أي طرف يتنصل منه سقط الاتفاق. شكرا. تمام أستاذ خبوش. أنا والله يعني يمكن من نهجك الأخيرة السؤال مسئني، يعني السؤال يمكن كان دي بمداخلته اللي قال التقبي، لكن طبعا الاتفاقيات لنا إثيوبيا لتقبي طبعا كمال بيلقى معلومات دقيقة تهلبة، بس كذا احنا كم معلومات دقيقة هليت قلنا كله يعني بأخبار من وسائل التواصل الاجتماعي لما تصير اللي يكونوا قدم لك إذاعات كمان اللي بيقولوا على أخبار يمكن بزح أخبار مضروب سنحة حاجة فلان اللي بلاك فلان كنا بيلي وليس فلان وفلان كنا بيلي وفلان من اجتماع فقرة وفلان كنا يعني بلوكا دائما معلومات هريتان مضروب سنح، يعني بيقولوا معلومات غلط سنح. هذا أنا المعلومات اللي مثلا يمكن تدقيقنا معلومات بيلقى فعلا تدقيقنا معلومات ضرورية، وخاصة يعني إثيوبيا دي بلا فترة اللي مثلا أبي أحمد دي بس أورومو تايتو أورومو شعب مظلوم مضطهد حياته كلها، يعني أول مرة دي بسلطة الإقباء ولا دي بحكومة الإقباء يعني تسأل في الشعب اللي كنا مثلا أبي أحمد الإقباء ولا حكومة الإقباء، يعني الشعب اللي كنا مظلوم دي بنت حياته كلها. أما تقلبا مثل هقدف ولا مثل سياسة فرق اتفاقيات شعب إريتريا للأبي وشعب إريتريا لزلم يقليده، هل اللي يعني لما زالوا يجيبوا للتعرض يجيبوا على الحصر يجيبوا على يقولون ده 3 ساعات ولا مصلحة وطن
من على كله تللبل إن شاء الله جنايز مكايد إن شاء الله لقى يودع من على كله تللبل من يهند بقسات يعني دي برأي مثلا يمكن مقلل من يقبي يعني يمكن مقلل سياسي من يقبي أمره له نظام له قل لي قيستو ومعلومات دقيقة اللي تقول أبو أحمد إلا نظامنا سياسي أكل أي بعض احتلت علاقاته مثل شعب إريتريا. شعب إريتريا مرت من الأيام يعني يمكن نكاد بريتريا لفقر على يبقى الشعب يستفتى يدقوا مرد بهالعالم يعني كثرة ما يعني آخر بس حي شعب إريتريا. وكنا آخر بعض عندك مثل اتفاقيات تقليدة أكيد معلومات دقيقة لا تحزه يعني النظام دي بحوالي هلا دي بأي وقت معلومات دقيقة يعني أكيد يعني يا ريت توصيت من قبل ولا كمان الكل دب يعني تنظيمات إعلامنا تنظيمات لهلا يعني ساكت قل إلي بالأخبار من صفر نتبقسها أو كمان مطامعنا أو كان يعني من رغبته نتبقس أخبار قل إلي بل هلا تقولوا في نفس الوقت كمان يعني ميت أبي أحمد لو ودي له هل الاتفاقات أبو أمان قام قبل هلا أبو أحمد لكل ظلم ده 3 ساعات مصلحته يعني المصلحة عدو ولا مصلحته تلك قدم وده هلا بهلته دي بالله يمكن زيادة يمكن يعني حبره وسك منتهي بنا دي بالله تو ومن ناحية ثانية يمكن يعني دي بعدتها جيلة يمكن معلومات أقولها كان أقولوا له أكد حاجات إلا كمان أنا ناحية ثانية يمكن كان نقطة تقل حبوته ما تفضل دي بالله يعني. أنا مثلاً لهجيلة قلوبي الكات لحزي إنه شعب أورومو شعب مسكين وشعب ده كلام يعني كلام عام. هو الآن في ومن زمان معروف الأورومو والأمحرة وجزء كبير من شعوب الإثيوبية كان عنده وما زال عنده الآن وبما فيهم الأورومو عنده موقف من موضوع استقلال إريتريا والطريقة اللي تمت بها. لذلك الموضوع مش موضوع اضطهاد، موضوع مصالح. هو الطريقة اللي قاعدين نفكر بها نحن طريقة ما يفكروا بها الآخرين. ده بلد عنده مصالح، عايز يسأل البحر، عايز يقلل التكلفة الاقتصادية على صادراته وعلى وارداته بالفهم اللي نفهمه بناء. ولذلك أنا مثلني إنه الفهم ده شوية يحتاج مننا دعاية. أيضا هم مش عارفين إنه نظام ضعيف، أيضا كمان يعرفوا المعارضة ضعيفة، ما لا صادقين مع نفسنا يعني. وده لما تدرس أنت قضية تدرسها بأبعاد محلية وتدرس البعد الإقليمي وتدرس البعد الدولي، تشوف المزاج العام. يعني الآن التحالفات الموجودة في منطقة ما بين جيبوتي والصومال وإثيوبيا وإريتريا ده تحالف يعني يمد من عمر الأنظمة في هذه المنطقة، وبالتالي يعني يمد من زمن الاتفاقيات وإمكانية تحقيقها في ظل وجود هذه الأنظمة. يعني في الكثير من على البعد دي. الأمر الأبعد من كده من التحليلات بتقول أنه الولايات المتحدة الأمريكية مركزة بشكل كبير على منطقة القرن الأفريقي، والإتيان برئيس في الصومال يعني أمريكي من أصل صومالي، والمجيء بسفير في الصومال شخصية زي ياماماتو اللي كان يوم من الأيام قائم بأعمال السفارة الأمريكية في إريتريا واشتغل كدبلوماسي في إثيوبيا، والآن ده رجل عنده يعني حظوة كبيرة جدا في الإدارة الأمريكية، ووجوده في الصومال سفير الآن. دي كلها مؤشرات إنه الصراع الدولي بين الصين والولايات المتحدة الأمريكية على كثير من مواقع وخاصة في إفريقيا التفت الغرب والأمريكان تحديدا أنه في تمدد صيني كبير، وبالتالي الإيقاف منه يحتاج إلى ترميم بعض المناطق. ومن ضمن المناطق اللي الآن بيتم ترميمها هي منطقة القرن الأفريقي، في تحرك أمريكي كبير. وهذا التجمعات التجميع الإقليمي اللي قاعد يتم في القرن الأفريقي الآن ليس بعيدا عن الإدارة الأمريكية.
ولذلك أتصور أنه الأمور تدرس بهذا الفهم، مش مزاج بتاعت أورومو ومزاج بتاعت جماعة إثنية في إثيوبيا. هذا تحليل قاصر. الموضوع مرتبط بمصالح قوى كبيرة في الإقليم، ومرتبط بمصالح قوى دولية، وترابط هذه المسألة بتدي نفس أو قدرة على الدخول في الالتزامات بتاع اتفاقات حتى مع نظام زي نظام أريتريا، لأنه بعد التقديرات ممكن توصلهم، لأنه ممكن النظام ده يستمر مثلا 10 سنين. هم لو استفادوا قد تتغير المعادلات بعد 10 سنين. لذلك أنا أعتقد إحنا عندنا مشكلة في إنه القراءة بتاعتنا لطبيعة مشكلاتنا بتفرعات المختلفة، اقتصادية تكون أو سياسية أو أمنية، بنحصرها دائما في البعد المحلي. لا ننظر إلى المحيط الإقليمي وتشبيهات اتجاه التأثير الدولي على هذا الصراع الإقليمي والمحلي. أنا أعتقد ترابط هذه الأشياء كلها تفتح شهية الإثيوبيين للمقامرة في الاتفاق مع نظام زي نظام أسمرة. شكرا. طيب انت بايته المهم كده. شكرا جزيلا استاذنا ابراهيم في قال لنا دوت لك قدمكها يوم، وقال الاسئله اللي قال جاوبكها يعني اسئله مهمه، وكمان يعني حاجات مهمه على اذا كانت لو ضحكها قلنا. ويا ريت كله دي اريتريا دلاله خلينا تبدي بلي يوتيوب لي حد ريادي بقى اللي حضر رادي بقى اللي اسمعه، لانه المهم حاجات بزح يمكن الغاز بزح اللي بالله كانت اللي حقنا. وبالله كمان شكرا نقول لكم، نقول له حضور دي بالله كانت اللي مسنا لامسيكم، وكان قحي تترسعوني كمان امسيات حاريتها اللي تقلنا مثل الحوار حول اجتماعاتنا فرانكفورت اللي بلا قبقى مخرجاتنا ورأيوق اللي هبلناه تجيبوا. ومن دين نخلص طبعا جيب تحليله لأستاذنا كبوش مثل جيب قرماي بالسلة على سؤال لمنظمات دي بداخل إريتريا لا توديو دعم ولا توديو مشاريع لنظام كمهة الأغربية دي بإذاعة القوة دي بإعلام لنا يكون سريش الرح ولا شعب حبتي الأمر إذا طبعا حقيقته وحنا نوسنا لعاشرنا هاته. وكمان من نتذكروا جيب اللي آبار تحفر على العوالي دي بريتريا دي بركة بمنظماتنا اللي كنائسنا كاثوليك وباللي تحفر على ونوسنا اللي حضرنا ديبو ولا نريو لعنا حوالي 3 يوم دي بقى إذاعتنا نسمعوه بحكومة اللي دي بقى كان فلان ودي بقى كان فلان تحفره بميزانيتنا حكومة اللي دي لكم سال أخبار اللي هي بقى. فاللي طبعا شيء عجيبته من صفر ندت بقى يكون ندت بقى سيكون دي بلا كانت التحليل اللي هي بالعلى. وأخيرا من كلمة أخيرة هناك كبوشي احنا موسيام اللي لمسنا للأتماسة سيتو أستاذ كمان دحين ما يقني بلو كلمة أخيرة لك أستاذنا إبراهيم كبوشي تفضل. أنا حقيقة أشكر أخواننا في الموقع حضور، وأنا شايف حقيقة في تقدم كبير في طبيعة الموضوعات اللي نختارها، وفي طبيعة النقاشات ذاتها، وفي طبيعة الأسئلة. أتمنى أن ونسرع لأنه الخطر قدامنا كبير والتحديات كبيرة، لكن زي ما يقول 1000 ميل تبدأ يعني بخطوة. وأنا أعتقد دي بداية علينا أن نرفع منها وأن نطور منها وأن نعمل كل واحد مننا في الموقع الموجود فيه مع صديقه، مع جاره، مع المكان اللي يشتغل فيه، مع المنظمة اللي جنبه، نعرض قضيتنا ونعرض ما عندنا، ونحاول دائما يعني أن نتابع. اليوم وسائل المعلومات في الإنترنت إلى حد كبير معقولة، وفي ظل غياب معلومات من البلد ممكن تكون دي يعني مؤشر وبدايات ممكن نبدأ منها لفضح هذا النظام أمام شعبنا، وأيضا لتنبيه كل المنظمات والدول الداعمة والمساندة وما عارفة حقيقة هذا النظام، أيضا لوضعه في الصورة ولوضع كل الفاعلين في المسألة دي
بالطريقة اللي تخدم مصالحنا. وشكرا. المهم لا بكيتت وسعيدت هناك من تدي اللي بميكروفون هلاك بتتكرم من تقدر اللي بو ها يا جماعة المسيام اللي لكم مسيام اللينا ولكن فجر كمان يوم صنبتني إيش ندوتنا لك عليتي تترسوا عني من بدري برضو ساعة عصر بتوقيتنا برلين بتوقيتنا لندن ساعة ساعتها حضروا مسنا وأكثر باي دحال ما يو كمان دبل هلا. والمهم دحال ما يوم انتولو دحال ما يو جنبال جنيجيس جنعير كلنا وهليكم من قبل هلينا. المهم حين خلوسام هلينا ولكن فجر فانقوح يترسعوني ندوتنا كالعيد بيوم 16 من يوم 14 سك يوم 16 مثلا نقابل على اجتماعات دي فرانكفورت بو قلت هاجيتو وقاشينا إسا صلاح بالرأي قلت بعد هلا ونحنكم سلامتكم لا بكيتت جبل أدال ولا بكيتت تقول كلكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلم دحن يا جماعة. شكرا جزيلا. تمنيتنا كمان قلنا محاولة أقلب ديك كمان للتسجيل وفانقوح إن شاء الله مسير فانقوح برنامج إن شاء الله سنة قبل تعاون قبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.